السلام عليكم، وليد عجاج، طالب من جامعة الحاج الخضر. نشكر السلطات المحلية على الاستقبال الحار اللي لقيناه في ولاية تبسة. احنا جينا لحضور ملتقى نظمته المحافظة السامية لتطوير السهوب لمناقشة بعض المشاكل التي يعاني منها المواطن، سواء في التغذية أو في النقل، او هناك كثير من المشاكل التي يعاني منها الموالون. على العموم استفدنا لانه كاينين افكار ما قريناهمش في الجامعه، و il faut que الواحد ال pratique باش يهز l'expérience، وهذو الملتقيات هما اللي خليونا نعرفوا ونتواصلوا مع الموالين على اساس كيشغل هما جيل قديم وحنا جيل اسمه جيل صاعد، ونحاولوا نستثمروا قدراتنا العلمية والتقنية باه نحاولوا نساهموا في التنمية الوطنية ان شاء الله. والسلام عليكم وشكرا للاستضافه مرة اخرى.